فيصل هماه وحداها نحو القمة وكفاها كل ملما فله بالحب تحية أولاها فيصل هماه وحداها نحو القمة وكفاها كل ملما فله بالحب تحية أبهى السياحية أبهى الدعوية أبهى السياحية أبهى الدعوية سياحية دعوية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نرحب بكم إخوتنا الحضور الكرام في الخيمة السياحية الدعوية الخامسة، ونرحب بضيفينا الكرام والشاعرين علي بن هادي الهاجري والشاعر سعيد بن زهرة القحطاني. فرحبوا معي بضيفينا الكرام. بداية في أمسيتنا هذه المباركة، الأمسية الشعرية الجميلة التي تزينت بوجودكم، وجود الشاعر علي بن هادي القحطاني والشاعر سعيد بن زهرة. الحقيقة أني أستحي لا أعلم من أبدأ به، فأيكم نبدأ به؟ بارك الله فيكم. معلمنا العين ما تعالى العين ما تعالى الحاج، والله يحفظك. حلف بالله. طيب، نبدأ مع شاعرنا سعيد بن زهرة القحطاني، وبداية بودنا نسأل عن سيرته الذاتية كرما منه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا الله يمسيكم بالخير جميعا، ومن الفرص الطيبة مشاهدة هؤلاء الوجوه. أتمنى من الله عز وجل أن نوفق في هذه الأمسية بما يحوز على رضاكم، بما يرضي الله عز وجل أولا، ثانيا ما يحوز على رضاكم ويليق مقامنا ومقامكم جميعا. سيرتي الذاتية ولله الحمد. أولا الشاعر سعيد ابن مسفر ابن حامد آل زهرة الحبابي القحطاني. ونعم. ما عليكم زود. ودي أعلمكم بتاريخ الميلاد، بس أنتم صاغريني وأخاف يعني تنقل يعني صراحة بعض المعلومات وحين عاد النطمع ثاني. من مواليد 1386، متزوج، ولي تقريبا 7 أبناء، رجلين 5 من البنات. ما شاء الله. أحدهما ضابط في القوات الجوية. ما شاء الله. وبديت من صغرتي في الشعر، ولكني ما اشتهرت إلا من تقريبا عام 1418 في شعر المحاورة والنظم. نتمنى أن نقدم ما يحوز على رضاكم جميعا. الله يحييك ومرحبا بك وبضيفنا الكريم الشاعر علي بن هادي القحطاني، كرما منك تتحفنا بسيرتك الذاتية العطرة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الأمين، ثم أما بعد. حقيقة لا أزيد على كلام أخوي والأستاذ الشاعر الكبير سعيد بن زهرة اللي معروف على مستوى الجزيرة العربية. فبداية نقول أعانكم الله وسدد خطاكم، وجزاكم الله خير القائمين على مثل هذه المنتديات التي تجمع الشباب وتحاول أن تعطيهم من مشكاة محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على رسول الله. فجزاكم الله خير الجزاء. الأمر الثاني السيرة الذاتية. الاسم علي بن هادي ابن علي الهاجري. نعم حالكم من يسمع. مواليد 1387، أكبر مني شعرا وسنا. الله يرفع شانك. الله يجزاك خير. الأمر الثاني الحمد لله يعني لنا مشاركات في النظم وفي القلطة والقزوعي، ولكن على مستوى المنطقة وليس مثل أبو محمد. الله يرفع شانك. الله يجزاك خير ما يسمع. اكتسبنا الشهرة في خلال أو من خلال القطاعات العسكرية، حيث يعني تشرفت بإلقاء قصيدة أمام صاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير سلمان بن عبد العزيز عندما زار المنطقة الجنوبية إبان استلام من وزارة الدفاع، وحصلت بعدها على لقب شاعر القوات المسلحة في المنطقة الجنوبية. ما شاء الله ما شاء الله. أنعم بكم وأكرم جميعا، وحياكم الله وتشرفنا والله فيكم في الضيوف على خيمة أبها الدعوية، ونشكر لكم والله استجابتكم للدعوة. شاعرنا سعيد بن زهرة القحطاني، تعلمون جميعا أن حصل على المركز الأول في قلطة الوطن في الكويت، وجائزة $1,000,000 كذلك. بدنا أن يحدثنا عن هذه الجائزة وكيفية المشاركة فيها. أولا
لكل إنسان في هذا الدنيا طموح وأهداف، ولكن نسأل الله عز وجل لنا ولكم التوفيق. فشاركت في برنامج قلطة الوطن لشعر المحاورة، ولله الحمد والمنة استطعت الوصول إلى النهائي، حتى كان في هذا المسابقة تعرفون نوع من التصويت للقبائل ونقاط للجان، فوقفت معي قبيلتي لهم مني ومنكم جزيل الشكر، قبيلة قحطان وكل القبائل اللي شاركوا، وعلى راسهم الشيخ محمد بن زايد الخيارين الهاجري والشيخ محمد بن عجيان الحبابي. فلله الحمد والمنة حصلت على المركز الأول وجائزة $1,000,000 وأنا في دولة الكويت، واعتبرت فوزي إهداء لأبناء وطني المملكة العربية السعودية، وأعلنتها من المسرح حقيقة لولاة أمر هذه الدولة أعزهم الله ولكم أنتم. فهذا ما حبيت أن أقدمه لكم عن هذه الجائزة. تشكر عليه وتستاهل الجائزة وقدها وقدود ما شاء الله لا قوة إلا بالله. شاعرنا علي بن هادي الهاجري أيضا حصلت على كما أسلفت قبل قليل لقب شاعر القوات المسلحة. بدنا تحدثنا عن دخولك في هذا حتى حصلت على هذا اللقب الجميل. الحقيقة كان فيه زيارة منسقة لسمو ولي العهد أثناء استلامها أو أول ما استلم وزارة الدفاع قبل أن يكون ذاك الوقت وليا للعهد، وتسابق الشعراء كل يعني حاول أنه يكون له قصب السبق في التشرف بإلقاء هذه القصيدة، وشكلت لجنة في قيادة المنطقة الجنوبية لهذا الخصوص، وأفرزت القصائد، وأراد الله جل وعلا أنها تكون هي المرشحة من قبل اللجنة اللي كانت قائمة على استقبال القصائد. تستاهل وقدها. وللمعلومية شاعرنا علي بن هادي هو يحمل رتبة عقيد وقائد مركز التدريب مدرسة الإدارة العسكرية بالمنطقة الجنوبية. ما شاء الله. حتى نضفي على الحفل شيئا من يعني النشوة من الأصوات الجميلة. ودنا شاعرنا سعيد بن زهرة المعروف عنه بعض الشيلات ويحب كثيرا تلحين قصائده، بدنا يفتحفنا بقصيدة ملحنة. يا الله يا قابل من عبدك التوبة، يا ماحي ساية تكتب على التايب، يا كثر مالي من السيئات مكتوبة، دوبي تفكرت في المخطي من الصايب، وانا مظن نصف من عمري بغيبوبة، اسمع ولا كوني اسمع حاضر غايب، ما كاني ادري ثوان العمر محسوبة، والموت يفني الشباب ويفني الشايب، يا الله رحمتك للي كثرت ذنوبه، ذنوب مخلوق لا مدمن ولا عايب، من شاف مثلي عيوب الناس وعيوبه، هانت ولا كون لا غادي ولا جايب، والنفس ما هي
أنا الشيطان محجوبة والخاسر اللي يجدد جرحه الطايب. سلامتكم جميعا. تسلم وتغنم وصح لسانكم ما شاء الله لا قوة إلا بالله. شاعرنا علي بن هادي الهاجري، مشاركاتك في قصائد للشباب الموجهة للشباب جميلة جدا ولها وقعها، وكان آخرها واللي تداولها المجتمع قصيدة للشباب من مسألة المخدرات ومن هذا القبيل، ودنا أن تتحفنا بها. جزاك الله خير. الحقيقة أولا فأسأل الله جل وعلا أن الله يصلح شباب الأمة الإسلامية، وأن الله يدلهم على الطريق القويم، وأن يجنبنا وإياهم مغبة الوقوع في هذا الداء الخطير. اللهم. وأنا بقدر ما أستغرب وقوعهم فيه بقدر ما يكون عندهم خلفية عن تبعاته، ولكن إلى الله المشتكى. فأقول يا شباب انتو في مبدأ الطريق، في بحر 20 عمرك ما تزال، خل وصلك في إحبال الله وثيق، واستعن بالله ولا شد الرحال، واختر الطيب المشوارك رفيق، مسندك لعضتك سود الليال، فاللوازم فزعته مثل الشقيق، وفي الساعة تلقى مع سجات بال، والحذر يا ذيب عما لا يليق، ما يقلل هيبتك بين الرجال، لو حصل في نون عينك له بريق، باطنه معناه دجه وانحلال، حبة مخدر يقدمها المحيق، صور المقبوح في عينك جمال، والله انه سم ما هو لك صديق، يقطع الله صاحب فعله ضلال، كم شجاع فارس وصله عريق، له على ما قيل في القمة مجال، حطها الشيطان كابتن في فريق، خطة تقضي على أولاد الحلال، قام يتعاطى ونادر ما يفيق، ضيعت مخه وصار بدون مال، باع عرضه شب في بيته حريق، باع من رباه في سن الدلال، كم رواية تجلو طلق البرقيق، قصة تصدع صليبات الجبال، يرفع المدمن على أبوه الشفيق، خنجر مسنون ويحطه وصال، كم رواية تجلو طلق البرقيق، قصة تصدع صليبات الجبال، يرفع المدمن على أبوه الشفيق، خنجر مسنون ويحطه وصال، الله أكبر صار في دمه غريق، المصيبة ما يصورها خيال، ما طلب منها المروج ما يضيق، عرض ولا مال ولا ما يقال، كرم الله السامعين، ما طلب منها المروج ما يضيق، عرض ولا مال ولا ما يقال، المهم انه معه دايم لصيق، ياخذ المطلوب ويبوس النعال، والنهاية سجن مظلم فيه ضيق او جنون، ويربطونه في حبال او يموت ويهلك بواد سحيق، والله ان الصدق ما يقبل جدال، يا شباب انتو في مبدأ الطريق، النصيحة جتك ما قالت تعال، يا عسى ترضيك يا الحر الطليق، والسلام اختام ترتيب المقال. صح لسان وبيض وجه، واسال الله يصلح شباب الاسلام والمسلمين ويجعلهم ذخر لهذه الامه. اللهم امين. شاعرنا سعيد، فيه مجالات شعريه تحبها كثيرا، دخلت في مجال المحاوره، في مجال القزوعي، في مجال النظم، في مجال الشيلات ما شاء الله، لكن اين تجد النفس تهوى؟ اي مجال؟ حقيقة أولا فيه نقطة أحب أبينها للجميع، أنا معذرة من الجميع ما كنت عندي استعداد لهذه الأمسية، صحيح كان فيه تنسيق مع الابن متعب الله يوفقه إن شاء الله، اللهم إنها اتصل فيني يوم من الأيام وكنت مشغول، وقلت له ما أقدر أرده كوني من أخواله، وهذا ما أقدر أرد طلبه، قلت أبشر، ولا أخذت لي احتياط لهذه الأمسية. فجأة هذا اليوم اتصل فيني ذا العصرية. الشعر هو متواجد لله الحمد والمنة، وأنا أجد نفسي لله الحمد عندي الكلام الطيب، ما شاء الله، سواء في شعر المحاورة أو في شعر النظم، وشعر النظم هو الأبقى. والحقيقة نوعدكم بمشية الواحد الأحد إذا الله عطانا وياكم أعمارا طويلة في البرامج القادمة، سواء هالسنة أو السنة القادمة، إن نحضر القصيد اللي يليق بمقامكم واللي يهدف للاجتماع هذا، واعتناكم مشكورين في هذا المجال. تسلم وتغنم. ودنا بالقصيدة اللي على الخاطر. قصيدة
أنا حقيقة حنا ما دامت قصايدي بجيكم القصايد القصار. أولا في الهدفين، الهدف الأول لسهل حفظها عند المتلقي، والثانية العدم الملل. يمكن يملل الشاعر الجمهور لما يطول القصيدة، والشاعر سعد بن جدلان الله يمسيه بالخير من هذا اللقاء كان يتميز بالقصائد البسيطة، يقدر يحتوي مواضيعه كلها في 5 أبيات يستفاد منها. أقول النوم الخلا عندي أحلى من منام القصور، ولذ من دار بكر ربعت في حرض، مع نشامان تشب الضو قبل السحور، ضو انت وقد حطبها سمر ولا قرض، في وادي ما تعقب سيله الا الطيور، ما جاه من عقب سيله غير من له غرض، ضلعه مرب الوعول ومكر للصقور، هذاك غايات مناي ورغبتي يا عوض، والعمر يفنى ودورة الليالي تدور، والشكر لله والصحة وراها مرض، والعبد لازم يكون بنعمة الله شكور، ويحفظ مع الله جميع فروضه اللي فرض، ولا يغرك بها الدنيا متاع الغرور، والكذب والكبر عرضه من كبار العراض، من غرته نفسه القشرة يزور القبور، الموت الأبد يفرق بعضنا عن بعض. سلامتك. تسلم وتغنم وصح لسانك وبيض وجه من يسمع. شاعرنا علي بن هادي، نترك لك المجال تختار القصيدة اللي على خاطرك. أدركت من كلام الشيبان الأولين يقولون الله يرزقنا صحة العقول والصدق فيما نقول. اللهم امين. وهذه كلمة جميلة حقيقة، وسمعتها من أبوي الله يمسيه بالخير وما يسمع أكثر من مرة. الله يعطيه الصحة والعافية. فاستوحيت معنى قصيدة بسمعكم إياها الآن. يا الصوافن وربة الأعنة، يا النوادر تقدي بالخلاوي، كم تمناك فنان الفنة ليت ما تنفع أصحاب المناوي، من هجوس الضمير المستكنة لا بدت تدحم العد الرهاوي، تظهر اللول والمكنون كنه عقد لامع تهقوى هالهقاوي، يا إله خلق نارا وجنة، يا عظيم على الأملاك قاوي، يا رجلي تزفر له بونه تغفر الذنب يا زبن الرجاوي، يا رجلي يتزفر له بونه تغفر الذنب يا زبن الرجاوي، واكفني عثرة لساني وحنه واجعله في ترانيمه سماوي، اللسان إن صلح نعمه منه وانفست صاحبه في النار هاوي. اللسان إن صلح نعمه منه وانفست صاحبه في النار هاوي، سيف حدين وابن آدم يسنه يجرح قلوب وقلوب يداوي، كم رقت به نفوس مطمئنة وكم حدربه على المنقود غاوي، من يظنه سند بيخيب ظنه ما رد الا المهالك والرداوي، امسكه بالنواجذ ثم عنه قبل ما تصبح بذنبه شقاوي، شد قيده ولا ترخيه لنه يستثيرك على كل البلاوي، شد قيده ولا ترخيه لنه يستثيرك على كل البلاوي، واذكر الله قرآنا وسنة، قول سبحان ربي كم تساوي، وانطق الحق واحرص لا تكنه، واعجل إن كنت للجنات ناوي. سلام. الله يصح لسانك والله يوفقنا وإياك. حقيقة فعلا الكثير من المجتمع والله المستعان يجره لسانه
خاصة في مجالكم، وأنتم تعلمون أكثر مني في مجال الشعر، أحيانا ربما تدفع نفسه إلى أن يقول شيء يخرجه عن مجاله وعن أخلاقه. شاعرنا سعيد بن زهرة وفق الله، بحكم دخولك في مجالات المحاورة الشعرية، الكثير من الناس والمجتمع يهواها ويعشقها، وتجده ممكن المجتمع والجمهور يؤلب الشاعر إلى درجة أنه ممكن يخطئ على الشاعر الذي يقابله. كيف ترى هذا الأمر في المجال الشعري، وهل لك قصيدة في هذا الموضوع؟ الحقيقة وقتنا الحاضر صار شعر المحاورة فاكهة ذا العصر حقيقة. تجد جماهير شعر المحاورة أضعاف الأضعاف لجماهير شعر النظم. وأنا أعتقد من وجهة نظري أن شعر النظم هو الأبقى، وهو اللي يعالج قضايا، وهو الحقيقة اللي يجب أن يعتنى فيه، والفكر المدرك والواعي يتابع شعر النظم أكثر. صح. أنا مجالي كله شعر المحاورة، ولكن ماني محروم من شعر النظم بحكم أني شاعر نظم ومحاورة، وأني برضو أخذت مجال ثالث وصاحب الشغلات الكثير ما عاد معلق على نفسي فيها، المنشدين والأصوات الطيبة. بس أني عندي طلبات كثيرة من قبل أجيكم في الأمسية، بعض الاتصالات على الشيلات أني أشيل لكم، ولا والله ما يجوز أني لا صوتي أطيب صوت المنشدين، لا بيض وجهه قدها. ولا الحقيقة الشاعر المحترم هو اللي يفرض نفسه حقيقة في شعر المحاورة على زميله المقابل، ويجب يعني على كل منهم احترام مشاعر القبائل والجمهور والبشر شرايح، يجب أن يحترم الشريحة الواعية. حنا لو أن نسمع كل ما يوجه لنا من طلبات وأمور كان دخلنا في مهاترات في شعر المحاورة، لأن شعر المحاورة بعيد كل البعد عن شعر النظم، فهو بحكم حوار بين الشاعرين، سؤال وإجابة، فمن أحسن السؤال وجد حسن الإجابة، ومن أساء في السؤال فالله المستعان. الله المستعان. هل لك قصيدة وجهتها في هذا والله الحقيقة لو أوجه قصيدة ماني ساب من نفسي، لأني في شعر المحاورة كيف أسوي؟ الله يعطيك العافية. شاعرنا علي بن هادي، واسمح لي شاعرنا سعيد أني أنتقل له بحكم الكلام وأثني على كلام الشاعر سعيد. كثير من المجتمع يعني يهوى الغزل، وينحون به ناس منحى آخر غير محمود، وناس فعلا يضعونه في مكانه المحمود. وقد يكون المجتمع أنه يفكر أنه لا يقول الغزل إلا، يعني يسمحوا لي في الكلمة هذه، واحد غير مطوع مثلا، أو أنه لا يعرف في هذه الأمور شيء. هل لك قصيدة في هذا المجال، في مجال الغزل، أو وجهت رسالة في الموضوع هذا؟ الحقيقة أنا طلب مني في أكثر من أمسية، بعضها قد حضرتها أنا والأستاذ الشاعر أبو عوض، لكن طبعا ما هو منطق ولا هو مقبول من شخص يعني يخالف مبدأه ويقول غزل. أنا ما أعترض على الغزل العفيف، ولكني أيضا لا أجيده. ما هو معناته أني أنا مثلا محروم من العواطف، لا، لكنه شيء خاص فيني، ممكن أقول شيء خاص. صحيح. أما قضية تظهر على الملأ فيجب أن الإنسان يتحرص في بعض الأمور. أنا أذكر أني سمعت أبيات أو قرأتها، وليس سمعتها، قرأتها. كنت يوم من الأيام جالس في الاستلام، أنا باقي ذاك الوقت في بداية العسكرية، ومستلم ضابط خبر في وحدة كنت فيها، فوجدت جريدة الرياضية، ويوم خميس قلت فرصة أني أقرأ وأتصفح، فرحت على طول على الصفحة الشعبية لأني أتابع الشعر وكذا. فواحد قام أعطى مقدمة، والله صراحة قلت أني بقرأ قصيدة الآن أسطورة، يعني من كثر ما مدح في هالمقدمة والكلمات والعبارات اللي أنتقاها. وما زال شاعرنا فلان يتحفنا بالجديد والمفيد والجزل والسمين وإلى آخره. وبعدين قرأت القصيدة، والله أني قرأت منها بيت يا أخواني، شو الكلام هذا، عام 412 تقريبا أو 13، والله إني لا زال أذكره إلى حد الآن، وإني كل ما ذكرته إني أحس بخوف. يقول من ضمن أبياته، وأترك الحكم لكم، يقول أظل عطشان، يتغزل في المحبوبة، يقول أظل عطشان لو أشرب من الكوثر ضماي ما يحتويه إلا فناجيلك. الله المستعان. يعني أتوقع، والعلم عند الله، أنا ما أفتي، لكن دخل في مجالات يعني عقدية. خرج إلى قضية الكفر، ربما يقع في الكفر. أقول ربما، ليه؟ لأن الرسول عليه السلام يقول من شرب منه اللي هو الكوثر، والله جل وعلا يقول إنا أعطيناك الكوثر،
ويقول عليه الصلاة والسلام في هذا النهر: من شرب منه شربة لا يظمأ بعدها. وهذا يقول فنجاله من يد معشوقته أو أروى من أو أنه يسد ظماه ولا يسد ظماه لا. فهذا والعياذ بالله من التجاوز. فأقول يعني محذرا لمن هم على هذه الشاكلة: لأننا نجدها حقيقة، لأنها يقول: رفرفت الأعلام في ساحة فريدة القوافي، رفرفت الأعلام في ساحة فريدة القوافي، واستوى ليل أجمل الشيلات والناظم تهيأ. واستمع يا عاشق الجزلات لبيات النظافي، لا تبجح لا تطاول لا كذاك ولا كذيا، من يولع نار ما تقدر تطفي هالمطافي، يستثير الكام نهوي يعدد أبيات الغوية، يحسب اليوم الوقوف المنتظر عريان حافي، 1000 عام وقيل 50,000 شاهدها قوية. يحسب اليوم الوقوف المنتظر عريان حافي، 1000 عام وقيل 50,000 شاهدها قوية، في سجل الناقد العلام ما يخفاها خافي. كلمة قد تغضب الرحمن والشاعر جرية، يحمل أوزار الخوادر والمجانين الخفافي، في هواهم يحسبون نجم يزين الكفية. يحمل أوزار الخوادر والمجانين الخفافي، في هواهم يحسبونه نجم يزين الكفية. لا صفق جمهوره أقلع بالجناحين السنافي، القدم فوق التراب ويحسبه فوق الثريا، ما درم بعض القصايد غرت أصحاب العفافي، رددوها وابتدأ تأثيرها شيئا فشيئا، تأخذ التدريج والتدريج ما فيه اختلاف، يصل المحذور في معناها يصحاب الحمية، غير الموجة كفانا جونا ما صار صافي. يحمل الشاعر رسالة لا يصير بها شقية. الله أكبر، صح لسانك وبيض الله وجهكم يسمع. أنا ما جيتك يا أبو هادي إلا بمهد الشاعر سعيد في نفس المجال، فأنا بأخذها شوي شوي لأني أعرف أنه في هذا المجال ما شاء الله تبارك الله ومنضبط، الله يوفقنا وإياه. بدنا في نفس المجال، في مجال الغزل، في نفس المجال. أول حاجة فالشاعر مع احترامي لأستاذي الله يجزاك خير، لابد الشاعر يطرق كل الأبواب، هجاء ورثاء ومدح وغزل وإلى آخره، حقيقة كلام شيء، لأن الشعر هو مشاعر صحيح. ولكن الشعر الغزل العفيف النظيف إذا قاله الشاعر أمام مثل هؤلاء الوجيه اللي تبشر بالخير ما خجل. ولكن تعليقا على ما قال الأخ الشاعر الكبير علي الهاجري، والله أني أسمع قصائد غزلية لو يقولها الشخص لنفسه أن يخجل على نفسه من نفسه، ما هو يبغى يخجل من البشر. صادق. ففيه محظور وفيه خطوط حمراء ما يتعداها الرجل اللي عنده غيرة وعنده محارم، كيف يذكر محارم الرجال أو يبيح بعض الأمور اللي محرمة ما تباح. أنا لي قصيدة غزلية أسمعكم إياها، أنا حصلت منها مقتطفات وزين وعجب عين، وإن كان شفتوا أنا غامضة أبيض وجه. ففيه كلنا نعشق وكلنا هالهواية، وفيه حاجتين فيها العصر كل يسعى لها، لكني بقولها فيما بعد وبسمعكم الأبيات فيها. أما القصيدة الغزلية قصيدة غزلية اجتماعية مدح، في كل هذه محتويها في سيارة زينة. فهذه يقول سلمت ما يقرب ديرته، بالله عليكم ما حد بعدك واحد حتى ولو كونه شيخ من أكبر مشايخ ما حد قد كوا شيء، يعني ما هو مجرد يعني يكوي حبيب ولا اسمه ايش أي حاجة. الله يعطيك العافية. ما يقرب ديرته لك وقلبي كوي، غرق بن قيمته ربع مليون تزيد، الله أكبر.
أقطع من يعجبك شكله ولونه لولوي، ما شريته غير لأجل المشاور البعيد، لمشارعيه ما هو يدور له خوي، دايم الراعي تلقاه في الطرقه وحيد، ولا اشتغل كم في المكينة مقادم عشوي، فيه يا حلو الوصايف ويا زين القصيد، لك ززن كل اللي شوفه وركبه مهتوي، من وقف قدام بيته يعيد له بعيد، يحتوي كل المزا يعشقه راعى الحضارة ويعشقه بدوي، ولا يجيبه غير شيكن يغطيه الرصيد، يحتوي كل المزايا الفريدة، يحتوي فيه ميزات فريدة وتصميم فريد، كان ثعبان لما جاء الطريق الملتوي، اتحلف ما فيه من مصنعه قطعة حديد، ولا نهض يستوي لو في طريقه ميول يستوي، ولا يحرك فيه سواقه الا رجل ويد، ولا نهض وجهه حسبن ما عاد يهوي، لانتهى الطبلون كأنه يعده من جديد، يقرب اللي دونه الخوف والذب يعوي، لا يجيبه لا اتصال ولا سعي بريد، حاكمه واليه حكم الامير بن جلوي، هبته هبه وخوفه على عرضه شديد، مالك قلبي بحبه وانا قلبي قوي، وبعد عرفه ضاع وقت السعادة من سعيد. سلامتك. سلام صح الله لسانك ويض وجهك وما شاء الله لا قوة إلا بالله. جزاكم الله خير. شكرا. يستاهل. شكرا الله يحفظك. في المجال ما يلام شاعرنا سعيد والله في هذا ما شاء الله تبارك الله، واسال الله يعطيك خيره ويكفيك شره. الله يجزاك خير ومن يسمع. ان شاء الله. تعشق يا شاعرنا علي بن هادي مثل ما ذكرت قبل قليل، مثل ما عشق شاعرنا سعيد في مجالات اخرى. البعض يوظف مجال العشق او الغزل في شيء معين الا وهو النساء، لكن مثل ما ذكرنا في هذه القصيده ما شاء الله سافر بنا في مجال اخر وشيء تهواه النفس واستمتعنا والله شيئا كثيرا. في مجال الليل ذكرت لي ان لك قصيده في الليل نعم، وعشقك في الليل. الحقيقه الليل يسمونه ابو الاسرار، وانا حاولت يعني اني اعرج على احوال بعض البشر وليس الكل، لان لا يعلم باحوال الكل الا الله جل وعلا، ولكن توقعات لاحوال بعض البشر في الليل. فاقول يا ليل عندي لك صفات وتحليل، سبحان من جابك وسماك آية، دامس ظلامك يخفي أسرار يا ليل، هذا صحيح ولا بقوله دعاية؟ يا كم مريض بات يشكي التعاليل ويحس ليله كان ما له نهاية، على فراش الموت ما له محاصيل وسط العناية، وش تفيد العناية؟ ويا كم فقير في ظلامك شكى الويل، وكم من يتيم فيك ما لها
وصايا، ويا ما بكى جوف كرموش ضليل، ويا ما حب استنفاس حيران تايه، ويا ما سرابك من حياته غرابيل، مجني عليه وما درى بل جنايه، ويا كم عباد، نسأل الله يجعلنا وياكم منهم، ويا كم عباد بين ذكر وتهليل يحيون ثلثك يطلبون الهداية، ويا كم عباد بين ذكر وتهليل يحيون ثلثك يطلبون الهداية، والله أكبر كم سرى فيك تهويل، كم مجرم فيك استباح الغواية، كم خطة حاكت ردي المحابيل، كم قتل، كم فتنة، كم من وشاية، كم جر ثوبك الأسود الخوف بالكيل، وكم كان في ثوبك أمان وحماية، جمعت بين الضد والضد يا ليل، وصفك طويل وما ذكرتها كفاية. كفاية، سلامة لسانك وبيض وجه من يسمع. يستاهل يستاهل. الحقيقة في مسألة الحب، لا أظن أن أحدا منا جميعا ينفك حبه عن حب وطنه. إذا هو يعشق مجتمعه ويعشق أهله ويعشق، فهو يعيش في منظومة وطن. نسأل الله يديم علينا هذا الأمن والأمان، وأن يجعلنا لها من الشاكرين، ويديم علينا قيادتنا الحكيمة في طاعة الله عز وجل. بدنا قصيدة وطنية تتحفنا بها شاعرنا سعيد. أنا الحقيقة اشتهرت بالقصائد الوطنية من سابق المدة، ولكني في كل الأمسيات ما أذكرها، لأن الشعر صار إطالته ملل للجمهور. ولكن بناء عن طلبكم لي قصيدة، وهي القصيدة أصلا خصوصا قصائدي تشرح عن موضوعها، من كانت في تكريم سمو الأمير خالد الفيصل لسيدي سلطان بن عبد العزيز رحمة الله عليه، وهو جاي من الخارج، كان بعد وعكة صحية. أقول: أعوذ بالله من الشيطان وعوانه، سبحانه من نزل آيات نعوذ بها، نبدأ بذكر الله المعبود سبحانه، بسم الله أبدأ تماثيلي ورتبها مثايل صاغها فكري بميزانه، في شاشة الفكر صايغها وكاتبها، الكمبيوتر يبرمجها بحسبانه، يجمع ويضرب ويطرحها ويحسبها، تأتيك الأبيات مأزونة ومليانة، ولن يجيبها إلا وقته واجبها، أبيات ما تنشر في السوق مجانة، أغلى من أغلى الجواهر عند صاحبها، ما قلتها لي وراها قصد وعيانه، إلا مشاعر فرح وسرور يجذبها، فرحانة وبها بلا شك فرحانة، تعطي ابتسامات واعرف ويش معجبها، خاطبتها بالكلام الحلو والحانه، قالت زيارة حبيب الشعب تشهبها، تلبست بالذهب والماس والهانه، وبالود والحب ترقب شوفه غايبها، سلطان وبها ترى ما هي بغلطانه، في حب سلطان لو بالحب غالبها، تصبح بساتينها بالود ريانه، مع المطر مالين وده مشاربها، والدار واللي سكن في الدار والهانه، عليك واللي وزاك بحيله مغضبها، كلن يهنيك من قلبه وبلسانه، على سلامتك ناشيها وشايبها، إلى مرضت القلوب تكون مرضانا، وصحتك يا سيدي غاية مطالبها، والرحت ونجيت معك قلوب حيرانة، في قربك تعيش وفراقك يعذبها، والشعر يعجز وتعجز فيك كيفانه، مهما تقال المثايل فيك تتعبها، ولا يوصفك في شعرها ووجدانه، غير ابنك اللي بيوت الشعر يعربها، دكتور الأشعار رمز الجود عنوانه، خالد ولا مثل خالد فيك يكتبها، من دايم السيف 5 أبيات فنانة، تعدل 80 بيت من مجربها، أمير ياخذ جزيل الهرج واسمانه، وهبه بخالد جليل الملك واهبها، بحر من الشعر لؤلوه ومرجانه، اسلوب شعره عقول الخلق يسلبها، يا هاوي الشعر لتابعته ديوانه، مشاعر الشعر في شعره تحس بها، نجم سطع في الجنوب وتشهد أعيانه، للمنطقة نور فازت به وفاز بها، خلى المصايف جذابها وفتانه، عروس بالسحر ما شط ذوايبها، اليوم رحلة ربما ما لها خانه، أبها ولا فيه مثل أبها يقاسبها، اليوم رحلات ربما ما لها خانه، أبها ولا فيه مثل أبها يقاسبها، على عروس الجنوب كبود عطشانه، عذرا بتاج الجمال أغرت حبايبها، بالعز ما هي بغداره وخوانه، ما فيه في العالم أبها من جمال أبها، تمتاز من فضل رب البيت وإحسانه، بعز واجمل مصايف نعيش بها، في ظل حامي حمى الإسلام
واخوانه خادم بيوت الله اللي ما يرث بها، الفارسه اللي ظهر فعلها بميدانه في ساعة بان مخطيها وصايبها، مليكنا اللي بحزم وعزم وإيمانه يرعى العروبة بفكره من جوانبها. يا الله يا اللي بعزة ارتفع شانه، احفظ لنا عزنا مناصبها، قاداتنا اللي لهم بالعزة ترسانه، كل بقدرة جليل الملك هايبها، والكل منهم فتح للشعب بيبانه، ولا توني من العالم ركايبها. الله عطاهم سياسة علم وديانة، شعب وقادهم موحد تم مذاهبها، جسم من القلب ضخ الدم شريانه، والروح فرق جسدها ما يناسبها. وسلامتك. بيض وجه. بيض الله وجهكم. بيض الله وجهكم من يسمع. شاعرنا علي بن هادي الهاجري، ونحن في نعمة الأمن والإيمان كما ذكر في القصيدة، وإن شاء الله يديمها علينا ويجعلنا لها من الشاكرين. اللهم آمين. بعض الدول الإسلامية وجيراننا خاصة يعيشون أزمات يعني عالمية وقتل وتشريد، ونسأل الله يفرج عنهم وأن يرفع ما أحل فيهم من ظلم. لك قصيدة في سوريا جميلة جدا، ودنا أن تتحفنا فيها. جزاك الله خير. القصيدة موجودة، ولكن قبلها ودي تسمح لي، لأن جابها الطاري أبو عوض الله يسلمه وما يسمع. الوطنيات أحيانا تراها يعني صحيح. حقيقة لها طعمها الخاص يعني. جميل. فأنا قلت اسمح لي بقصيدة وطنية ثم نأتي تفضل. فهي بسيطة ولكنها تعالج موضوع كانت يعني عقب يوم الوطن أو اليوم الوطني أو الاحتفال باليوم الوطني، وحقيقة أنها خرج عن اللي كان مخطط له من تصرفات بعض الشباب اللي غير يعني مقبولة، ولكن أسأل الله أن يردهم إلى الصواب. آمين. أقول وكانت المرة الأخيرة كان يعني بعد أحداث أمطار وكذا، وجت اليوم الوطني هذا وصار في بعض المشاكل، فأقول بعد ما الله رحمنا واكثر البلدان ممطورة، علينا يا جموع المسلمين الشكر للباري، بلدنا مهبط الوحي ومكان الآية والسورة، بلدنا من سماها شاع نور الحق للساري. الله الحمد لله. محبة موطن الإنسان في القرآن مذكورة، غريزة في بني آدم ولا هي غصب وجباري، ولكن يا الشباب المنتعم وش غير الصورة؟ علامة إكس واستفهام حول الواقع الجاري. تحول عندنا يوم الوطن في المملكة ثورة، تشوفون التهور والعبث ويجره الطاري. الله. تحول عندنا يوم الوطن في المملكة ثورة، تشوفون التهور والعبث ويجره الطاري. عناصرها في أبناء السعوديين محصورة، تقولونهم مساجين ويبون الأخذ بالثاري، تنفس عن جهل مخفي وعن أخلاق مدمورة، بوجه من ملازيم الحياة والتربية عاري. عبث زايد تهور قلبي يعبر عن شعوره، مناظر تحزن المخلص وتلفت كل الأنظار. إلى كان المرض فتاك يلزم رأي دكتوره، يوصف جرعته من قبل يصبح في البلد ضاري، ويلزمنا التواصي بيننا والأب له دوره، ولا شك إن حب بلادنا بدمينا جاري. صحيح. سلامتكم. تسلم، صح لسانك. أما القصيدة اللي طلبها الأستاذ جزاه الله خير، أقول قاتل الأبرياء بشار يصدر الأمر وش همه، العرب شجب واستنكار قصدهم تبرية الذمة. العرب شجب واستنكار قصدهم تبرية الذمة، قاتلوا أيها الأحرار واحذروا تبرد الهمة، صاحب الحق لا يحتار يبشرنه على القمة، يا بلد سوريا وش صار. الزمن حول اليمة، كل مسلم لديه شعار، هم خدين من همه، شاشة التلفزة تنهار والمذيع انغلق فم. الله. شاشة التلفزة تنهار والمذيع انغلق فمه، قد ما تشبه الأنهار والطواغيت ملتمة، شيعة إبليس جوف النار في قيادة هل العمة، لعنة الله على الكفار كم تحاموا على الأمة، والله أكبر على المليار، راس أبو زيد في كمة، هالعدد يذهل الأنظار وكثرته ما جلت غمة. سلامتك. أسأل الله يفرج عنهم وأن يرفع عنهم ظلمهم. والحقيقة في قصيدتك الوطنية الجميلة، وإن ذكرت هذا الجانب إلا أننا لا نغفل والله الشباب المميزين اللي يحضرون مثل هذه الملتقيات، والشباب اللي فيهم خير واللي الحقيقة قدموا لوطنهم الشيء كثير، فيشكرون والله جميعا. نعم يشكرون، ولا وجه لهم الكلام، يوجه لمن أصحاب العينات اللي عرفوهم يعرفونها، وتوجه لهم مثل هذه القصائد يعني حبا فيهم الحقيقة. شاعرنا سعيد بن زهرة، بدنا والله قصيدة ملحنة ونحرك الجمهور معك ويرددون معك في القصيدة. الله يرفع شانك. وياك. أنا بعطيكم قصيدة ملحنة، لكن قبل ما أبدأ فيها أوجه يعني صراحة نداء للشيبان اللي بيسمعونها، لا يصدقوني، يهم الواحد يفك عجيزة يحسبني صادق من اللي قلت.
هي ما تخرج على الأبيات. فيها يعني نعم. ما حلا ممشى الخالي ونس ناس الهبايب، الخالي يزيد العمر ممشى في شعابه، والعجايز والبرايز يجعلون الغمر شايب، والعذارى والنبات تعيد للشايب شبابه، سج رجلك قبل لا يجعل على قبرك نصايب، وخل منهاج الثعول وذب منهاج الذيابه، لا تخاوي عايب تصبح يقولون انك عايب، كل طير له وليف والمواليف التشابه، والمصايب ما تجيك إلا من أصحاب المصايب، والسنافي قدوته والمنحرف ما يقتدابه، لو يجيك ويعلن التوبة ترى ما هو بتايب، ابتعد عنه وجنب عن طريقه واشتبابه. شكرا. لو يجيك ويعلن التوبة ترى ما هو بتايب، ابتعد عنه وجنب عن طريقه واشتبابه، ولا توسوس بالخيانة في البعيد وفي القرايب، من طرق باب الخلايق بالخيانة طرق بابه. شكرا. الله أكبر كم سمعنا في الحياة من المصايب، والحياة دروس من حسب بتفكيره حسابه، ما بكيت من الغرام ومن منقضة الذوايب، أبكي الطيب ونطلب له من المولى ثوابه. صح الله لسانك، تغنى صح لسانك وبيض وجهك، جعلك تسلم من يسمع. في المجال اللي ذكره الشيبان والعمر من هذا القبيل، لك قصيدة شاعرنا علي بن هادي في مراحل العمر. جزاك الله خير. الحقيقة أنا والله قلت في الكلام هذا قصيدة كنا شوف على الشيبان واجد. علنا نجدها حقي لأنه والله لا اللي على الخاطر اللي موجودة هم متيسرة عندك. يقول ابتداء، طبعا هذه تتكلم عن مراحل العمر، يعني ما جد شيء من عندي، يعني هذه مستقاة من قوله جل وعلا: هو الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، فمنكم من يرد إلى أرذل العمر ومنكم من لكي لا يعلم بعد، منكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا. يقول ابتداء ثم انتهى ثم التراجع للوراء، سنة الله في بني آدم ومرت بالجميع، المراحل كلها تأتي سر وجه راكود يقف هذا من اللذات بالخط السريع. يبتدي مهدا ضعيف قوته ما تذكر، لو ترك من دون راعي مات هالطفل الرضيع، سخر الله والدينه يخدمونه ما درى وامها اللي تحتمل بلواه بالصدر الوسيع، ثم يشب وينتقل في الأرض علمه يذكر، في مناكبها يسير ويبذل اللي يستطيع، يفتل الأشناب ويدرج عيونه في الوراء ويظن ما يفتخر في قوته ويظن ما غير شجيع، يفتل الأشناب ويدرج عيونه في الوراء يفتخر في قوته ويظن ما غير شجيع، ثم يشيب
وينحني ظهره ويصبح ما يرى، تنتهي فترة نموه وانتهى فصل الربيع، شايب بدا عصاته نحل حاله وانبرى. الله أكبر كيف كان وكيف صار امره فظيع، ثم يرجع مهد ما يدري ما جاوج، ترى يخدم خيرة بنيه وما طلب منه يطيع، في رجا موته لعله ما يطول في زرع، يطلب الله يسر أحواله ولا يبقى وجيع. هكذا رحلة بني الإنسان والذمة براء. يلا يحسن خاتمتنا وانت للدعوة السميحة. الله صح لسانك وبيض وجهك. شاعرنا سعيد، في مجالات الشباب الكثير من الشباب يحتاج لهم توجيه، والشاعر كثيرا ما يطرق مجالات الشباب في التوجيه، خاصة أن مثل ما ذكرت، أسأل الله يعقل علينا وعليكم، أن كل إنسان عنده من الأبناء سواء صبيان وسواء بنات، ويرغب منهم أنهم يكونون على أكمل وجه في المجتمع ويخدمون أهلهم ووطنهم وأمتهم. بودنا قصيدة جميلة توجهها للشباب. أولا أعتقد أن أوشكنا على الانتهاء، ودنا أن نطول معكم، لكن الجلسة معكم والله ما تمل. لما تكون النصيحة من صغير السن قد يجوز انها يكون قابليتها ما هي مثل قابليتها من كبير السن، صحيح، ولا من الناس الملتزمين. نسأل الله أن يجعلنا وياكم من الملتزمين. آمين. فقد الشعراء، ترى الشعراء حقيقة موجه لهم اتهامات، بعضهم إن شاء الله أنه بعيد عن هذه الاتهامات. الله يكفينا وياكم شر الاتهامات. اللهم. إني لا أحكي لكم قصة صارت علي أنا شخصيا، لكن المجال ما يعطينا وقت. لكن أنا عندي من نوع 5 أبيات فقط، فيها من الفوائد بمشيئة الله عز وجل الكثير، ولكن ما حد ينتبه لها إلا قليل. أنا أقول لو أشيلها لكم. لا شيلها يا ابو ودي احطها هل احسن شيلها يا ابو عوض لو تكرمت ممكن. الا ودنا والله بالله احنا زينه ما شاء الله. الناس تهتم في الشهرة وجمع الفلوس. أنا واحد من اللي يهتم في الشهرة ذي لكن الناس تهتم في الشهرة وجمع الفلوس، هذا هو الهم في العمر ولا هو آخره، والرابح اللي خذل في حياته دروس، ويعد كم قد قطع له ميل في الباخرة. تدرون وش الذخاير يا ضعاف النفوس، اللي يرضى الواحد الفرد الصمد ذاخره، أكبر فخر في النهار القمطر العبوس، يوم التفاخر بكسب الحاجة الفاخرة، واللي يقولون حط المال الأذناب روس، أقول لا يسخر المسخور من صاخره، على سبيل المثال الكل حزه لبوس، والخاسر مفضل الدنيا على الآخرة. سلامتكم. صح غنم وبيض وجه. صح لسانكم يسمع. نختم مع شاعرنا علي بن هادي قبل أن نختم مع شاعرنا سعيد في قصيدة جميلة آخر شطر فيها فارق التوقيت صوت المئذنة. قصيدة جميلة جدا ولها وقعها، بدنا نسمعها منك. جزاك الله خير. أبشر.
يعني تراني ابطل ادور لها هنا لان في قصائد مسجله. يقول دقت الساعه على وقت غرينتش والجرس نسمع صوته دندنه بين واشنطن ومحميه جرش فارق التوقيت صوت المأذنه. بين واشنطن ومحميه جرش فارق التوقيت صوت المأذنه. اعترف بالصدق والله مندهش واتعجب للكفوف المحسنه كيف باتت في مساهات ترتعش عقب ما كانت تتحدى الألسنة. واقع التفكير عندي مبتلش الغلط والصح لازم نعلنه. يوم مرت بالجنازة عنا عش أتذكر كم مصيبة في سنة. الله أكبر. يوم مرت بالجنازة عنا عش أتذكر كم مصيبة في سنة. الضمير الحي ما يقبل غشش وقتنا الحاضر وماضي الأزمنة والبحر مالح ولا يروي عطش والضوامي من يساره ويمنه والجسد في هالمرض ينهش نهش والجروح الغيرة متمكنة. صح لسانك وبيض وجه. نختم مع شاعرنا سعيد الخاتمة الجميلة ويختار ما يشاء من قصائده المميزة. الشيخ فالح محسن بن فالح الدوسري شيخ علم وشاعر. نعم بكوبه ومن يسمع. اتصل علي وانا ادور هذا الشخص والله اني ابغى اكلمه باي وسيله ولا حصله بس هو صار اطيب مني بحث عليه حتى حصلني. القلوب شواهد. انا احب هذا الرجل شفته في محاضرات دينيه وقصايد له قصايده تسطر بماء من ذهب ونفس مع انه شاعر شيخ علم ما شاء الله. سمعت له محاضرات وقصايد قلت الله كيف احب هذا الشخص ودي اني اكلمه اتصل فيه ما شاء الله. فجأة يوم من الايام والله ان هذا الحاصل الا يتصل علي هذا الرقم. السلام عليكم سعيد؟ قلت نعم. قال انا محسن بن فالح الدوسري. قلت لحظه قل الشاعر والشيخ محسن بن فالح الدوسري؟ قال نعم. قلت والله اعداد ما بيني وبينك ما ادري عن ديارك اني ادور لك لكن صرت اطيب مني. طلب مني قصيده التوبه اللي سمعتوها اول قصيده قال اتمنى ان يكون شعرك يعني صراحه. وهو من هو الشيخ راجح العجمي كانوا يوجهوني يبغوني للارشاد والتوجيه ولكن ابشركم كل محاضرات كل ما جتني دعوه من مخايم الدعوه والارشاد والتوجيه والمهرجانات اللي مثل ذي فانا اقولها لكم واعلنها لكم من هالمحل انا اجيها بدون مقابل. ابيض وجه اسال الله ان يجعل دائما اجيها بدون مقابل ولا تراني ما اروح لمسي الا يعرفوا اللي يعرفون. ابيض وجه. واعلنها من هالمكان جميع الله. المخايم الدعويه والارشاد والشباب انا اجيها في انحى المملكه كداعم لهم. جزاك الله. جزاك الله خير. الحقيقه اني مرتاح لهذا الرجل. طلب مني قصيده قلت انا ماني حقيقه معطيه اياها الا ارسل له 5 أبيات. وبرضه في نفس قصيده لكن الوقت ما هو في متسع واوعدكم بها في الايام المقبله ان شاء الله في الشيخ راجح العجمي قصيده ثمينه جدا فاتت علينا لكن ان شاء الله نوعدكم. هذه انا حبيت ارسل لها ابيات واقول راكب اللي كان حر يوم دوى شاف خرب في البراح وجاه داوي لا تعدى شرطة يا شباب لا تسرعون ترى ما عليكم من كلامي ذا ترى. راكب اللي كان حر يوم دوى شاف خرب في البراح وجاه داوي لا تعدى شرطة 200 هوى مثل نجم في ظلام الليل هاوي كان حسه سيل محناب مزوى والمناشي طور والوادية نحاوي ما تخاف من الطريق لا تلوى مصنع زود جهاز للملاوي والمراتب كلها جلد مقوى وملمسه باليد ملمس جسم راوي جيب لكزز مصنع سوى وسوى قيمته تاتي ب10 من العراوي. الله جيب لكزز مصنع سوى وسوى قيمته تاتي ب10 من العراوي فيه عزبة كيف وفراش مطوى وفيه شبل من بعيدين الهقاوي من بني عمي فيه شبل من بعيدين الهقاوي لا زهمت في لزومك ما تحوى من بني عمي صدقين العزاوي. نعم ما عليكم زود. لا زهمت في لزوم ما تحوى من بني عمي صدقين العزاوي من بني عمي صدقين العزاوي فيه شبل من بعيدين الهقاوي لزهمت في لزوم ما تحوى من بني عمي صدوقين العزاوية.
أعوذ بالله من الشيطان. من بني عمي صدقين العزاوية نص هلي من ضيوفها ما تلوى، نص هلي من ضيوفها ما تلوى، فاتح في الخرج بيته من تغاوي، دوسري الراوي ما هو يروى، شاعر واكبر مشايخ الفتاوي، وفرش بيته بالزقاير ما يكوى، دهن عود وريح كمبودي وجاوي، ليل فاه اللي ريح دهن عود وريح كمبودية وجاوي، ولا هدف نبغى محبة مع معرفتنا التقوى والسلام. ختامي الحر النداوي قطعتها واعذروني. أبيض وجه أبيض وجه وصح لسانك وصح لسان شاعرنا. الحقيقة نحن في سعادة وفي فرح غامر يشهد الله بهذه الأمسية الجميلة شرفنا فيها الشاعر علي بن هادي الهاجري وسعيد بن زهرة القحطاني، ونشكر لكم الله حضوركم وتفاعلكم جمهورنا الكريم. نصل وإياكم إلى ختام هذه الأمسية الجميلة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اعذرونا على التقصير بس. وجه. شكر الله لكم وابيض وجه صحة لسنتكم. الله يهديكم. الله يهديكم. والله مش نمشي معك والله ما نمشي لك كذا كلمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية. جمهورنا الكريم، هناك جائزة وهدية تذكار مقدمة من الخيمة السياحية الدعوية لشاعرين الكريمين. الجائزة الأولى والهدية المقدمة للشاعر علي بن هادي الهاجري. وبرامجها النوعية هي للأسرة أبيض وجه يسمع. تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة. الهدية الأخرى لشاعرنا سعيد بن زهرة، يستاهل حقها أكبر من كذا كلهم جميعا. وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع. أبيض وجه هذا من طيبكم من يسمع. شكرا لكم جميعا، شكر الله لكم، تمسون على خير. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث. طيب ضيوفنا الكرام، السحب على جوائزنا اليومية. عندنا مجموعة من الجوائز بنسحب عليها الليلة. طبعا الليلة السحب ما هو مع مصور الكرين، الليلة السحب مع أكثر من مصور. يعني نبغى المخرج كل مرة يخلي واحد من المصورين عدا مصور الأستاذ أحمد يعني. فنبدأ في أول سحوباتنا. نبغى ننوع، مرة الكرين ومرة لا أحد يكلم مصور الكرين، لا أحد يكلمه. اللي يطلبك، اللي يقول لك طلعني لا تطلع من الآن خلاص. اللي يطلب من مصور الكرين إنه يصوره ما بنطلعه، هذا أولا. وأي واحد من زملائنا في الخيمة يعني أرجو إنه يعني يكون خارج موضوع السحب عشان ما نزعل من بعض. تفضل. مرة مع مصورنا المبدع ومرة مع مصورنا المبدع. تفضل. تفضل. وبرامجها النوعية خيمة أبهى الدعوية. طبعا الشباب اللي معنا في الخيمة خارج السحب من الآن يعني. وبرامجها النوعية هي للأسرة حياك الله. تعرف عليك؟ عبد الله سعد السيد الشهر. يا من ترجون المتعة ببرامج. حياك الله. فائزنا الثاني، فائزنا الثاني من هو؟ تفضل. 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 منهجها نهج صافي، نهج بناتنا أسلافي، لا تدعو للإرجاف أو تنعق بالحرية. خيمة أبهى الدعوية. حياك الله. تعرف عليك؟ حسن محمد السرحان. حياك الله أستاذ حسن. تفضل جائزتك. شكرا لك. فائزنا الثالث، فائزنا الثالث لهذه الليلة. تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية
وبرامجها النوعية هي من فائزنا الثالث؟ تجمعكم فائزنا الثالث يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية أولاها فيصل همه وحداها نحو القمة وكفاها كل ملمة فله بالحب تحيات محمد بن صالح. أولاها فيصل همه وحداها نحو القمة وكفاها كل ملمة فله بالحب نريد اللي يفوز معنا يكون من ضيوفنا من خارج الخيمة. يلا أبها السياحية تفضل. أبها الدعوية أبها السياحية أبها الدعوية إذا جانا واحد من زملائنا بيكون له هدية خاصة سياحية دعوية حيوية ما هي من الهدايا الموجودة هنا. يلا من تفضل. جهزوا لنا فايزنا التالي. دعوية أبها السياحية حياك الله. أبها الدعوية سياحية تعرف عليك لز المروي. يلا أستاذ عبد العزيز. سياحية دعوية حيوية نوعية خيمة أبها الدعوية فايزنا التالي تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية تفضل تفضل. وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع. أهلا وسهلا. متعرف عليك؟ سعد الشهراني. حياك الله أستاذ سعد. تفضل ناخذ الصورة. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي طيب واللهو بغير فائزنا التالي هذه الليلة ومعارض إبداعي تفضل تفضل أبها الدعوية تفضل. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية تفضل تفضل. عجل عجل الله يعطيك العافية. وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية تدعو حياك الله يا مرحبا. تعرف عليك؟ علي محمد عسيري. حياك الله أستاذ علي. تفضل. دون غلو هدامي أو أفكار غربية. ضيوفنا الكرام موعدكم غدا مع فضيلة الشيخ عبد الواحد المغربي وموعدنا بعد العشاء بمشيئة الله تعالى في أمسية شعرية ومسامرة أدبية مع الشاعر الدكتور أبو الطيب الدكتور محمد العمري. حتى ذلكم الحين نستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية أبها الدعوية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية
خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية.